احنا ما بدنا مساعدات، احنا بدنا نرجع بيوتنا نكفي قتل في اولادنا وذبح فينا. احنا لا بننام ليل ولا نهار، لا من الضرب ولا من الحرب اللي احنا عايشينها والذل اللي احنا عايشينه. حرام بكفي عاد، مش قادرين نصبر، دبنا واحنا قاعدين، دبنا ما ضلش فينا بني ادمين. أنا طلعت براسي من بيتي والله ما معايا ولا حاجة إلا الفلينة والبنطلون، هذا ما معايا حاجة. حافين من غير شباشب. شايف؟ والمساعدات هذه اللي بيجيبوها إنها لا جزء بسيط، جزء بسيط جدا.